أهلا بكم. حركة حماس، حركة المقاومة الإسلامية، وتكتب اختصارا حماس. هي حركة فلسطينية إسلامية شعبية وطنية، مهمتها مقاومة الاحتلال الصهيوني، وهي جزء من حركة النهضة الإسلامية. تؤمن أن هذه النهضة هي المدخل الأساسي لهدفها، وهو تحرير فلسطين كاملة من النهر إلى البحر. وهي أكبر الفصائل الفلسطينية تمثيلا في المجلس التشريعي الفلسطيني حسب آخر انتخابات تشريعية في فلسطين عام 2006. جذورها إسلامية، وتعرف نفسها حماس على أنها حركة تحرير وطني ذات فكر إسلامي وسطي معتدل. ينحصر نضالها وعملها في القضية الفلسطينية، ولا تتدخل في شؤون الآخرين. توفير الظروف الملائمة لتحقيق تحرير الشعب الفلسطيني وتحرير أرضه من الاحتلال الإسرائيلي، والتصدي للمشروع الصهيوني المدعوم من قبل قوى الاستعمار الحديث، وتحرير الأراضي الفلسطينية والقدس والمقدسات الإسلامية والمسيحية، وعودة اللاجئين والنازحين، وإنجاز المشروع الوطني الفلسطيني، وإقامة الدولة الفلسطينية المستقلة ذات السيادة الحقيقية. وتعتبر الحركة أرض فلسطين وقفا إسلاميا ووطنيا تاريخيا للفلسطينيين بعاصمتها القدس. تعتمد الحركة النظام المؤسسي تنظيميا، وتعتمد الشورى في اتخاذ القرار ممثلا في مجلس شورى الحركة. نشأة الحركة تعود في جذورها إلى بدايات القرن العشرين، فهي امتداد للنهضة الإسلامية وجماعة الإخوان المسلمين. وقبل الإعلان عن الحركة استخدمت الحركة أسماء أخرى للتعبير عن مواقفها السياسية تجاه القضية الفلسطينية، منها المرابطون على أرض الإسراء وحركة الكفاح الإسلامي. أعلن عن تأسيسها الشيخ أحمد ياسين في 6 ديسمبر 1987 بعد حادث الشاحنة الصهيونية، حيث دهست شاحنة صهيونية إسرائيلية يقودها إسرائيل من أشدود سيارة تقل عمال فلسطينيون من جباليا. كانت متوقفة في محطة للوقود، مما أدى إلى مصرع 4 من العمال وإصابة آخرين، حيث اجتمع 7 من كوادر وكبار قادة العمل الدعوي الإسلامي، معظمهم من الدعاة العاملين في الساحة الفلسطينية، وهم أحمد ياسين، إبراهيم اليازوري، محمد شمعة ممثلين عن مدينة غزة، عبد الفتاح دخان ممثل عن المنطقة الوسطى، عبد العزيز الرنتيسي ممثل عن خان يونس، وعيسى النشار ممثل عن مدينة رفح، وصلاح شحاتة عن المنطقة الشمالية. كان هذا الاجتماع إذانا بانطلاق حركة حماس وبداية الشرارة الأولى للعمل الجماهيري الإسلامي ضد الاحتلال الإسرائيلي الذي أخذ مراحل متطورة لاحقا. أذاعت الحركة بيانها التأسيسي في 15 ديسمبر 1987 إبان الانتفاضة الأولى التي اندلعت في الفترة من 1987 وحتى 1994. لا تعترف حركة حماس بأي حق لليهود الذين أعلنوا دولتهم عام 1948 باحتلالهم فلسطين، لكن لا تمانع في القبول مؤقتا وعلى سبيل الهدنة بحدود 1967، ولكن دون الاعتراف لليهود الوافدين بأي حق لهم في فلسطين التاريخية. تعتبر حماس صراع مع الاحتلال الإسرائيلي صراع وجود وليس صراع حدود، وتنظر إلى إسرائيل على أنها جزء من مشروع استعماري غربي صهيوني يهدف إلى تمزيق العالم الإسلامي وتهجير الشعب الفلسطيني من أراضيهم وتمزيق وحدة العالم العربي. وتعتقد حماس بأن الجهاد بجميع أنواعه وأشكاله هو السبيل الوحيد لتحرير التراب الفلسطيني. وتردد حماس دائما أن مفاوضات السلام مع إسرائيل ما هي إلا مضيعة للوقت. وتعتقد حماس أن مسيرة التسوية بين العرب وإسرائيل التي انطلقت رسميا في مؤتمر مدريد عام 1991 أقيمت على أساس خاطئ. اتفاق إعلان المبادئ بين منظمة التحرير الفلسطينية وإسرائيل والذي تم توقيعه عام 1993، ومن قبل ذلك خطابات الاعتراف المتبادلة بين منظمة التحرير الفلسطينية وإسرائيل، ثم تغيير ميثاق المنظمة وحذف الجمل والعبارات الداعية إلى القضاء على دولة إسرائيل تفريطا بحق العرب والمسلمين وفي أرض فلسطين التاريخية. ترى حركة حماس أن الاتفاقات التي تسعى للتسوية السياسية لا تلبي طموحات الشعب الفلسطيني، كما ترى حماس أن هذه الاتفاقات غير عادلة وتكافئ الاحتلال الإسرائيلي على احتلاله فلسطين وتعطي شرعية لهذا الاحتلال. تنشط حماس في التوعية الدينية والإسلامية والسياسية، وتقدم الخدمات الصحية والاجتماعية والطلابية والأكاديمية، وتتوزع قيادات حماس السياسية ما بين فلسطين والخارج. ترى حركة حماس أن تحرير فلسطين لا يمكن أن يتم إلا بالجهاد في سبيل الله، وأنه قد جاء في ميثاق الحركة يوم اغتصاب الأعداء بعد أراضي المسلمين فالجهاد فرض عين على كل مسلم، وذلك يتطلب نشر الوعي الإسلامي في أوساط الجماهير محليا وعربيا وإسلاميا. بدأت حركة حماس بالعمل العسكري قبل الإعلان الرسمي عن انطلاقها، فقد أسس الشيخ صلاح شحاتة أول جهاز عسكري للحركة
وكان يعرف باسم المجاهدون الفلسطينيون عام 1984، وكان عبارة عن مجموعة صغيرة من الخلايا العسكرية السرية التي نفذت سلسلة من العمليات ضد الاحتلال الإسرائيلي. غيرت حماس اسم جهازها العسكري عام 1991 إلى كتائب الشهيد عز الدين القسام. ومع بداية انتفاضة الأقصى عام 2000 طورت حماس من ذراعها العسكري فحولتهم من مجموعة صغيرة إلى جيشا حقيقيا تحت تشكيلات عسكرية تبدأ من الفرد والمجموعة مرورا بالفصيل والسرية وانتهاء بالكتيبة واللواء والركن. وبدأت حماس بتطوير القسام وأطلقت أول صاروخ محل الصنع قسام 1 في أكتوبر عام 2001. وتلا ذلك تطور كبير في الصناعات القسامية حتى تمكنت حركة حماس من تصنيع أول طائرة استطلاع حربية عربية أبابيل. استطاع الجهاز العسكري لحركة حماس من صناعة صواريخ ذات قدرة تفجيرية عالية تم استخدامه في معركة الفرقان عام 2008. قصفت كتائب القسام ولأول مرة في التاريخ مدينة تل أبيب بصواريخ محلية الصنع أطلقت عليها اسم M75. وفي معركة العصف المأكول أظهرت القسام تطور كبير في منظومة الصواريخ مثل صاروخ R160 الذي وصل مداه لعمق إسرائيل إلى حيفا ونهاريا. وللتغلب على سلاح الجو الإسرائيلي ابتكرت حماس تحصينات دفاعية وهجومية رادعة وهي الأنفاق الدفاعية والقتالية. وبدأت حماس حفر الأنفاق مطلع عام 2003. واستطاعت حماس أن تبني أكبر حصنا دفاعيا وهجوميا تحت الأرض وهو ما يشكل تهديدا خطيرا للجيش الإسرائيلي. سارعت إسرائيل للتفكير في حلول لتدمير هذه الأنفاق إلا أن عمقها الكبير تحت الأرض وخرائطها المتشعبة شكلت عائقا أمام الجيش الإسرائيلي. عملت المرأة الفلسطينية داخل حركة حماس منذ نشأتها وكان لها دور بارز في التربية والإيواء والإعداد والتجهيز، كما شكلت رافدا مهما في تاريخ القضية الفلسطينية والعمل الفلسطيني المقاوم. كما شاركت المرأة الفلسطينية في الأعمال الفدائية التي نفذتها حركة حماس مثل عملية الشهيدة ريم الرياشي وعملية الشهيدة فاطمة النجار. في التاريخ الفلسطيني هناك العديد من قادة حماس نظرا لكثرة اغتيالهم واعتقالهم سواء على يد الجيش الإسرائيلي أو على يد السلطة الفلسطينية التابعة لفتح. قدمت حركة حماس العشرات من قادتها العسكريين شهداء منذ بداية انطلاقها عام 1987، ولا زال العشرات من أبرز قادتها يقودون الجناح العسكري للحركة بحنكة وحكمة. ومن أبرز القادة العسكريين الشهداء والأحياء الشيخ أحمد ياسين، إسماعيل أبو شنب، عبد العزيز الرنتيسي، صلاح شحادة، خالد مشعل، إسماعيل هنية. تضغط إسرائيل على قادة حماس باعتقالهم أو تفجير منازلهم أو اغتيالهم أو قتل أبنائهم. ورصدت قدس بريس أكثر من 50 مغتالا من أبناء قادة حركة حماس من الصف الأول والثاني والثالث. وأوضحت الإحصائية أن هناك بعض القادة قدموا أكثر من ابن قتيل مثل القيادي الكبير محمود الزهار الذي قتل نجلاه خالد وحسام، والقيادي عبد الفتاح دخان قتل نجلاه طارق وزياد. ترى حركة المقاومة الإسلامية حماس أن إسرائيل وافقت على منح السلطة الفلسطينية الحكم الذاتي والمجيء بها إلى فلسطين وتدعيمها ب40,000 من رجال الأمن لتفرض على السلطة مجموعة من الالتزامات أهمها ضرب المقاومة الفلسطينية المسلحة والاختباء خلف ستار الحكم الذاتي. وغالبا ما تكون العلاقة بين الطرفين تشهد انتكاسة وتقوم السلطة الفلسطينية بحملة اعتقالات لأفراد حماس وغيرها من التيارات الإسلامية أو حتى تعذيبهم وقتلهم كما فعلت مع مجد البرغوثي وآخرين، حتى نتج عنه انقسام بين الطرفين فأصبحت حماس صاحبة المشروع المقاوم وأصبحت فتح صاحبة المشروع السلمي المفاوض. ترفض حركة حماس سياسة التنسيق الأمني بين أجهزة السلطة الفلسطينية المختلفة وقوات الاحتلال الإسرائيلي والذي انتهجته السلطة الفلسطينية منذ توقيع اتفاق أوسلو عام 1993. وقامت السلطة بإحباط العديد من عمليات المقاومة الفلسطينية، حيث صرح مدير مخابرات السلطة ماجد فرج أنه أحبط 200 عملية فدائية خلال انتفاضة القدس. موقف دول العالم من حركة حماس. تصنف كندا حركة حماس كمنظمة إرهابية عام 2002. روسيا لا تعتبر حركة حماس منظمة إرهابية. اعتبر الاتحاد الأوروبي عام 2003 حركة حماس منظمة إرهابية، لكن قضت محكمة الاتحاد الأوروبي في 17 ديسمبر عام 2014 أن حركة حماس ليست منظمة إرهابية. اليابان صنفت حماس كمنظمة إرهابية عام 2005. تركيا لا تصنف حماس كمنظمة إرهابية. تصنف بريطانيا الجناح العسكري فقط كتائب القسام كمنظمة إرهابية عام 2001، لكن الحركة ككل ليست كذلك. الولايات المتحدة تضع حماس على قائمة منظمات أجنبية إرهابية، لكن ينظر الشعب الفلسطيني المقاوم لحركة حماس على أنها الدرع والسيف. شكرا لكم.